مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير، ان شاء الله راكم لاباس. دونك اليوم نروحو نديرو ان كاستيل. يجي بلا غاناش مونطي، يجي بزاف بنين بزاف خفيف. فوالا دونك انايا موالفه نديرو بلا كريم او بور و وحده في لا فامي ديالي درتو بلا غاناش مونطي. جي غوتي عجبني بزاف، مدت لي الوصفه دونك جربته وراني نبارطاجي معكم طريقات التحضير. بالك تجربوه ان شاء الله تفرحوا ولادكم. فوالا سي اون تري بون ريسيت فاسيل، يعني سهله. هكذا انا نحيت 11 لي مورسو، درتهم شويه كبار، تقدروا تنحيو حتى 15 على 16، سا ديبون لا فاصون اللي قطعتو لي مورسو ديالكم. دونك راكم تشوفوا يعني كيفاش جا بزاف بنين. نروحوا نشوفوا طريقه التحضير. دونك هنا نعطيكم جوست اون استيوس. انايا كي نكون عندي في الدار البيض ما نستحقوش، دونك نديروه في الكونجيلاتور. دونك هنا جي كونجلي. كي نوصل هكا 5 حبات ايتو ندير نحيه باش ندير به نكاستير. دونك تقدروا تكونجليو البيض اشاك فوا تنحيو تكونجليوه تخليوه واحد كوتي. كي يكون عندكم بزاف ديروا الوصفه اللي حبيتو به. داكوغ. دوك نروحو نديرو لا غاناش ديالنا. عندنا 200 غرام تاع كريمه طازجه او كريمه سائله، تكون 30 او 35%. فوالا نروح نازن واش نحتاج 200 غرام. نروحو نذوبوها على نار هادئه. وهنا عندي 200 غرام شوكولا سوداء. دونك تقدروا ديروا وحده اون بلاك شوكولا سوداء، وحده ولي اللي يحب شويه الحلو. سينون بالشوكولا نوار تجي هايله. سا ديبون لي غوي لي كولور، كل واحد كيفاش يحب. دونك فوزيت متخبا. ابخي نضيفوا الشوكولا ونحركو نغطيوها في الثلاجه. دونك هنا مقادير تاع الكاستيل. عندنا 60 غرام فرينه، 250 غرام كاوكاو مرحي محمص، 250 غرام سكر عادي، و5 حبات تاع بياض البيض، ولا فاني مغرفه صغيره. نبداو نديرو اون بانسي سيل، نضيفو البياض ديالنا ونروحو نخلطو بشويه شويه، ونضيفو السكر تدريجيا شويه شويه، ونخلطو حتى نحصلوا على اون ميرينغ. دونك دوكا تشوفوا يعني كيفاش تكون لا ميرينغ ديالنا باش نحبسو الخدمه. دونك هنا بدات تثقل. كي ثقل يعني تنحيو الباتور، تحبسوا الباتور تنحيو، تشوفوا بلي درت هكا. دونك راهي شاده روحها. دونك تقدروا تفورميو بها واش حبيتو. كيما يميغ حبسوا سي بون. ودوكا نروحو نضيفو الكاوكاو درتكم بالمغارف. المغارف دونك كي حسبتهم لقيت 17 مغارف كبار تاع الكاوكاو. دونك اللي ما عندوش الميزان، والسكر اللي ما عندوش الميزان يدير كاس وربع. داكوغ. كاس معمر تاع 220 مليلتر وربع ماشي نصف. داكوغ. ابخي نخلطو افيك اون سباتول، نخلطو بالعقل. دونك نروحو ندخلوه بالعقل باش لا ميرينغ ديالنا ما تتكسرش. اونتر طون بيان سور تشعلوا الفور ديالكم على 220 درجه، تسخنوه بيان على لافونس. و ابخي نروحو نضيفو الفرينه 60 غرام. دونك سا فدير زوج مغارف كبار. الفرينه ثاني ندخلوها بلا عقل. داكوغ. دو سيت فاصون. ابخي واش ديرو، نشدو البلاطو ديالنا، البلاطو نروحو نديرو البابي كويسون. اوبليجي ديرو ورق الطهي، سينو جي با لابيل. باش تكونوا الاز ما تخافوش يتلصق ايتو. ابخي كي نديرو ورق الطهي ديالنا نديرو له شويه مايزينا. ولا حبيتو الكاطو ديالكم يتنحى فاسيلمون لي كيكيتو ديروا المايزينا ما تخافوش. هنا نروح جو في ايطالي ان بو دو مايزينا par mesure de sécurité. Normalement ما يتلصقش مي اون سي جامي. ونفرغوا الكاستيل ديالنا. نمشيو هكا لازم يجي كيف كاع بريفيرونس.
بيان سور كي نروحو نطيبو الكاستيل ديالنا نطيبوه في الوسط، في الوسط يكون 170 درجة و فوالا يفو با ديباسي 15 دقايق، انايا شدني 12 دقايق. ابخي شعلتو بشويه الفوق، ما لازمش يطيب بزاف سينو يبس داكوغ. لازم تكون قدام الفور وتحلو هكا الفور تشوفو تمسو ولا شفتو يعني شويه برك، ما لازمش يعني يطيب، لازم يبقى شويه طري. دونك هنا جازت اون نوي. اللوندومان نحيت لا غاناش ديالي، نحيتها رحت خلطتها بالباتور اون اتوندون يطيب الكاستيل ديالي. فوالا خلطتها بك ان باتور حتى تحصل على اون غاناش كي تولي لا كولور ديالو ان بو كلير، سافو دير خلاص سي بون، تحبسو ما تخلطوش. فوالا هنا كي طاب الكاستيل ديالي فوالا تشوفوا كيفاش عامل انايا شعلت له شويه من الفوق شويه برك. دونك نروحو نحطيوها نحيو هذوك لي كوتي اللي يكونوا يابسين، نحيوهم باش هادو نديكوريو به الكاطو ديالنا. اون بليس لازم نحيوهم باسكو سينو يجيو بزاف يابسين سي با بون، نحبوا الكاطو ديالنا يجي شويه طري. هنا نقطعو اون دو بيان سور اوبليجي اون دو. تقدروا ديروا اوتر فورم باغ اكزومبل ديروا افيك لي زامبورط بياس هكا كاينين يديروا دي صابلي جور ان صابلي اي تو، جو بريفير هكا باش ما يكونش لي شوت. دونك نروحو دوكا راكم تشوفوا يعني الصوره راهي تهدر. دونك هنا نحيتو هكا قلبتو باسكو انا حبيت الجهه الاخرى تكون من التحت، سينو سي با اوبليجي يعني نورمالا. انا برك حبيت ندير هكذاك. نحطو ديريكت في البلاطو ديالي باش نسيرفيه ديريكت هناك. ابخي نروحو نيطاليو لا غاناش ديالنا. اون فا ايطالي اون بروميير كوش هنا، نعاودو نزيدو اون دوزيام في الفوق. ابخي كي نخلصو كاع ما نقطعوش ديريكت، نروحو نخليه في الثلاجه، نخليوه هكذاك 4 ساعات باش نقطعوه، باش ما لاكاناش هذيك تشد روحها شويه ونقطعوه. حبيتو تقطعوا دي كاري دي بتي كاري فوالا ديكوريو هكا بالجوز، سيرتو ولا عندكم دي زوكازيون ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هاد الوصفه بزاف سهله، الي تري فاسي اون بليس بنين، يعني ما كانش مقادير بزاف، شويه كاوكاو بيان سور. تقدروا نتوما تعوضوا لا كريم لا غاناش هذه، تقدروا تعوضوها بلا شونتي ولا لا شونتي تكون غو شوكولا، ولا خفتو تشريو لا كريم فريش. سينو تقدروا ديروا لا كريم فريش هذيك بالطوش دير ب7000 مليحه ثاني. انا موالفه نديرها ما لقيتهاش الوغ شريت هذه. بيان سور سي نورمال يكونوا مقادير شويه تشريو شويه، مي ثاني بنين ويتستاهل يعني التجربه. كي تروحوا تشريو يعني ان مورسو تاع كاستيل هكا ما يجيش يجي بزاف غالي هكا، تنحيو بوكو دو مورسو اون بليس تفرحوا. دونك كي نخلصوا كاع لا غاناش اون فا بيان ايطالي، واش نديرو نروحو نزينو بهذوك لي مورسو اللي نحيوناه من قبل، اللي جاو في لي كوتي بزاف يابسين.
ما نحيدش بزاف نروح نديكوريو هكا. ابخي كي نديرو السكر كلاص دونك ما تشوفوا والو، يعني بينش الفراغ هذوك. فوالا يجي بزاف شباب. دونك كي تروحوا تقطعوا، انايا باسكو مازال نخليه شويه في الثلاجه، نقطعوا دي كاري، قطعته على 3. ابخي لي كاري هذوك قطعتهم اون دو باش يجي تريونغل، باش يجي مثلث. نتوما تقدروا ديروا دي بتي كاري، سا ديبون يعني كيما حبيتم. انا درتهم شويه كبار، سي في اكسبري، سينو تاكلوا يعني ان مورسو تشبعوا. توت فاصون ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه، ونتلاقاو ان شاء الله بوغ دوطخ روسيت. فوالا، ا تري بيانتو، شكرا على المشاهده، يعطيكم الصحه.